لا بنمدد ربع ساعة. وقت اضافي. ساعة. طب قال لك يعني بقى لك قد ايه يعني بتشتغل sorry معلش يعني مذيع فني؟ فني؟ لسه اول يعني في اول الفن. لقاء هذا. اول لقاء؟ اول لقاء معايا؟ إيه؟ لانه جديد من يعني. بختي يعني. ايه يعني جديد، مالي زمان انا من ناقليني وقال فوت فوتك يا يعني اذا جاكي فيلم. نعم. من اي زاوية، يعني من اي زاوية بتنظري له؟ من اي زاوية؟ ايه يعني بتحبي بتحطي الفيلم بين عارضتين؟ بتحبي الفيلم بين عارضتين بتتفرجي عليه ولا لا، بحط دغري بتدخلي؟ بين حساب المثلثات. ايوه حساب المثلثات بحطه كده. طيب ابعتي لي الكاتب بندق. Okay. شفت اخر ماتش؟ بنحكي فيه بعدين هلا. المهم يعني بكره على هذا لا بنعمل انا لقاء. متاسفه. ها؟ معلش انا مش هاجي بكره. لا تكتب الاعتذار. لا. وقد رفضت هو انا في مباحث بعض الأسئلة. هو انا قدام وكيل نيابة ايه ولا لا قد بس رفضت؟ انا مشان يعني توثيق اللقاء مشان المحطة ما نقول انه محطة مين؟ محطة السكك، محطة سكة محطة إيه؟ سكة محطة الحديد؟ لا انت محطة بتشغل ايه بالظبط؟ طيب يلا. يا ليلى يا ليلى، اكتب الساعة 9 جلست الفنانة أحمد شوقي والخوف بعينيها مع صحفي عديم الهوية. النهارده الساعة كام؟ 9:30. مش جاية. حنقابل الفنانة النجمة حنان شوقي. مش هقدر اجي لو سمحت. وتقول مش هقدر اجي. لا انا متأسفة مش هقدر. احنا أعمل معاك بكره لقاء. بكره ان شاء الله، بكره ان شاء الله. تفضل استريح يا بندق. مش هقدر اعمل معاك لقاء. انا لو سمحت يا بندق. حكينا لها لو سمحت يا بندق. بندق. حضرتك بس. لو سمحت. بندق ما تبعد. الا ما تبعد دوت. لا لا ما يبعد. لا ما بحبش الحاجات دي، مش بهرج. انا ما استنى انت يا بندق، مش عارفه مش مرتاحة لك. ما في شيء. ليش اخت حنان؟ احنا بندق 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 بندق. خلينا لحظة شوي، اجينا ضوعنا وقتنا هلا، كل هالوقت اللي ضوعناه. انا عايزه امشي. ها؟ عايزه امشي. امشي معك مساحة منيحة. اذا بدك يا مساحة فين؟ بقول لحضرتك انا عايزه امشي. طيب احنا بدنا نمشي، ما لنا قاعدين كمان، ورانا شغل. عايزه امشي. ورانا شغل، احنا ورانا شغل. بس كملي الاسئلة. ناخذ اهو. ناخذ موافقتك. بندق راحوا الاسئلة اهي. لو سمحت. عيدهم عيدهم عيدهم، تفضلي نعيدهم نعيدهم. اللي كتب عندك حصل مشاده، مشاده، عفوا عفوا عفوا، حصل حصل. نحن بنعرف شو اللي صار، خلي روحك هانية وامشي نمشي. نتمنى تكون عجبتكم حلقتنا لليوم، وبدنا نشوف.